تشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جبنا لكم بيتزا بالدجاج وبالطون. المكونات ديالها اللي هما صوص طوماط، راه حنايا صوبناها على يدينا حتى نوريكم الطريقه. كاين الفلفله الخضراء والفلفله الحمراء والبصله. عاوتاني البنات انتبهوا راه ان البصله راهي غاليه، غنبنوا بها وصافي. عندنا مشحرين مع بعضياتهم. كاين الزيتون الخضر مقطع والزيتون كحل حتى هو مقطع. الدجاج هنايا قطعناه رقيق من بعد ما قليناه. وكاين هنايا الفرماج الاحمر والفرماج الابيض. كاين الطون. ودابا غندوزو للطريقه ديال العجينه. اما بالنسبه للعجينه يا البنات عندنا الدقيق الابيض والفينو. كاين شويه ديال الزعتر والزيت، شويه ديال الملحه والخميره. خليكم مع الطريقه حتى الاخر ديال الفيديو وبسلامه عليكم.